السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزرسيس الثاني من الكونترول فينال 2020 2021 موديل اناليز اس 1 اس ام بي سي. هاد l'exercice هذا تيقول لنا sur l'intervalle 0p on considère la fonction définie f définie par f de x تساوي sinus de x moins exponentielle moins x. La question ديالنا كتقول montrer qu'il existe x0 unique يعني واحد solution unique dans l'intervalle 0p sur 2 tel que f de x0 égale à 0. إذا هاد لا كيسيون هادي يمكن لينا نعتبروها كوم كيسيون دو كور، يعني خاصك تكون مراجع الكور مزيان وتعرف لي تيوريم اللي كاينين في الاناليز باش تعرف تجاوب على هاد التيب ديال لي كيسيون. اذا هنايا ملي كنهضروا على سوليسيون اونيك دون لانترفال 0 بي سور 2 اذا حنا تنهضروا على لو تيوريم دي فالور انترميديير، يعني تيوريم دي فالور انترميديير مبرهنات القيم الوسطية. إذا غادي نستعملو تيوريم دي فالور انترميديير باش نحلو هاد لا كيسيون هادي. إذا هنايا أول حاجة في تيوريم دي فالور انترميديير تيقول لنا سي إلا كانت عندنا واحد لا فونكسيون اي كونتيني est une fonction. أول حاجة خاصها تكون continue sur l'intervalle ديالنا، يعني sur l'intervalle اللي عطينا هنايا 0 بي سور 2، يعني خاصنا نبينو هاد اف خاصها تكون une fonction continue sur l'intervalle 0 بي سور 2. وثاني حاجة خاصنا نلقاو بلي اف دو 0 مضروبة في اف دو بي سور 2 خاصها تكون ستريكتومون نيجاتيف. إذا هنايا غادي نقولو بلي اف admet au moins une solution dans l'intervalle ديالنا 0 بي سور 2. إذا هنايا كنتحققوا بلي راها عندها او موان اون سوليسيون داخل هاد الانترفال. من بعد عاد غادي نشوفوا بلي راه عندها اون سوليسيون اونيك. اذا هنايا غادي ندير الكوريكسيون ديال هاد لابارتي هادي نتاكدوا من هاد الشيء. اذا اول حاجه خصنا نبينوها هي لا كونتينيتي. اذا عندنا هنايا لا فونكسيون اف دو اكس مكونه من دو فونكسيون، نقولوا اون لي فونكسيون sinus de x et la fonction exponentielle moins x sont continues dans l'intervalle dans l'intervalle 0 et sur 2. Alors la fonction de f de x est continue dans l'intervalle 0 p sur 2. إذا لابارتي الأولى حنا جاوبنا عليها أننا بينا بلي لا فونكسيون f de x ديالنا راها كونتيني دون l'intervalle 0 p sur 2 اللي طالبين منا. من بعد غادي نشوفو لا كونديسيون الثانية. نمسح هنايا. إذا لقينا بلي f de x est continue dans
ou la sur continue sur l'intervalle زيرو بي سور دو. إذا دابا شنو غنحسبو؟ غادي نحسبو اف دو زيرو شحال كتساوي، هي سينوس دو زيرو موان اكسبونسيال موان اكس، هاد الاكس نعوضها بزيرو هي اكسبونسيال موان زيرو اللي كتساوي لنا هي موان زا. إذا هادي راها نيجاتيف. من بعد غادي نحسبو اف دو بي سور دو. اف دو بي سور دو هي سينوس بي سور دو موان اكسبونسيال موان بي سور دو اللي غادي تساوي لنا هادي سينوس بي سور دو هي واحد ناقص اكسبونسيال موان بي سور دو اللي راها ستريكتومون بوزيتيف. من بعد غادي نحسبو لا ملتيبليكاسيون، غادي نديرو اف دو زيرو مضروبة في اف دو بي سور دو، هادي عندنا السالب مضروبة في الموجب كتعطينا سالب، إذا غادي تكون ستريكتومون نيجاتيف. الوغ غادي نقولو بلي لا فونكسيون ديالنا اف admet au moins une solution dans l'intervalle 0 p sur 2. إذا نمسح هنايا. إذا لقينا بلي f de x admet au moins une solution dans l'intervalle dans l'intervalle 0 p sur 2. إذا ليطاب الثانية هي أننا نبينو بلي راها كاينة غير اون سوليسيون اونيك. نيت غادي نبقاو ديما في التيوريم دي فالور انترميديير. غندير غابيل بعدا هنايا تيقولك إلا كانت عندنا سي اف، عندنا لا فونكسيون اف اي كونتيني اي مونوتون sur l'intervalle 0 p sur 2. هذه أول حاجة. et c'est f de 0 fois f de p sur 2 خاصو يكون ستريكتومون نيجاتيف. إذا حنايا في الإيطاب الأولى بينا بلي لا فونكسيون ديالنا اف راها كونتيني، وبينا بلي اف دو 0 فوا بي سور 2 راها ستريكتومون نيجاتيف. إذا اللي بقى لينا هو نبينوها مونوتون كتعني رتيبة. إذا خاصنا نبينوها خاص تكون تزايدية ولا تناقصية. إذا باش نبينو هاد لا فونكسيون راها مونوتون خاصنا نحسبو الاشتقاق ديالها، يعني خاصنا نحسبو اف بريم دو اكس. اف بريم دو اكس شنو تتساوي؟ الاشتقاق ديال لا فونكسيون سينوس هو كوسينوس، والاشتقاق ديال لا فونكسيون هادي اكسبونسيال، هاد الموا غادي تهبط تولي هي بلس اكسبونسيال اكس اللي راها ستريكتومون بوزيتيف كيل كو سوا x appartient à l'intervalle 0 p sur 2. يعني اي فالور عوضناها هنايا من 0 بي sur 2 راه هاد ليكواسيون هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. alors on dit que la fonction ديالنا la fonction f est croissante ولا نقولو est strictement croissant dans l'intervalle ديالنا اللي هو 0 بي sur 2. إذا هكا بينا بلي راها مونوتون يعني رتيبة، ولقينا بلي راها تزايدية قطعا في المجال 0 بي sur 2. إذا من هنا غادي نقولو نمسح هنايا نكتب كوم ريزومي. هنايا لقينا بلي اف اي كونتيني sur l'intervalle 0 p sur 2.
ولقينا بلي اف بلي حسبنا اف دو زيرو مضروبة في اف دو بي سور دو، لقيناها ستريكتومون نيجاتيف. ولقينا بلي اف اي مونوطون، يعني ستريكتومون كرواسون. لقينا تزايدية قطعا في الانترفال ديالنا كيف دايما الانترفال زيرو بي سور دو. الوغ من هاد الثلاثة ديال لي كونديسيون اللي لقينا نقولو بلي اف دو اكس admet une solution unique، هنا يسموها x de 0 dans l'intervalle 0 p sur 2. وهكا نكونو جاوبنا على هاد لا كيسيون هادي. اذا هنايا طبقنا القواعد ديال تيوريم دي فالور انترميديير. اول حاجه كتبين بلي راه الداله متصله على المجال اللي عاطينك، من بعد لي زيكستريميتي ديال هذاك المجال تتحسبهم في لا فونكسيون وتدير لا ملتيبليكاسيون ديالهم. الا خرج لك ستريكتومون نيجاتيف راك تدوز ليطاب اللي موراها، ما خرجتش لك اذا راه التيوريم ما تحققش. من بعد كتبين بلي لا فونكسيون راها مونوطون، سواء تكون تزايديه سواء تكون تناقصيه. ومن بعد الا تحققوا لك الثلاثه ديال الشروط كتقول بلي اف دو اكس ادمي اون سوليسيون اونيك اكس زيرو كيما مسميينها هنايا دون لانترفال 0 بي سور 2.